السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ حنا عندنا هنايا الاجواء والريحه ديال رمضان. يلا كنحطوا هاد les articles وهاد la décoration اللي كل عام تنحاولوا نجيبوا لكم حويجات مختلفين. كاينين شي حوايج اللي ديما كطلبوهم كنعاودوا ندخلوهم لكم. هاد الشيء ولا عندنا ضروري كل عام، ما كايناش شي دار ما كتبغيش هاد les articles هادو تزوق بهم les buffets ولا الطبيلات ولا دير la déco في رمضان، باش نخلقوا هاد الاجواء هادو اللي تيكونوا زوينين في الشهر ديال رمضان. وحتى الدراري الصغار كيتعرفوا على هاد الشهر اكثر، وكنعلموهم باللي راه هاد الشهر هذا تيكون مميز من اول نهار حتى لاخر نهار، كيكون مختلف على كاع الشهور كاملين. كنصوموا فيه، كنصليو فيه، كنديروا فيه قيام الليل، كنديروا فيه بزاف ديال الحوايج اللي زوينين، كنتقربوا من الله اكثر. داكشي علاش حنا كان خصنا نبقاو متشبتين بهاد العادات ديالنا، ماشي نمشيو غير مع الاعياد والمناسبات ديال الدول الاخرين وكنساو الاعياد ديالنا وكنساو المناسبات اللي حنا خصنا نفرحوا بهم وخصنا نحتفلوا بهم. ما نطولش عليكم، غادي نبدا لكم ب les articles اللي دخلوا وغادي نعطيكم les prix بحال ديما. غادي نحاول نصور لكم article ب article، وغنبداو باول article اللي هو هذا. هذا اول article غادي نبدا لكم به، هما هاد الفوانيس هادو ديال الوليدات الصغار. هادشي كله راه كنديروه على قبل الوليدات الصغار، زعما هما كيفرحوا بهادشي اكثر منا حنايا. الثمن ديالو 10 دراهم. هاد الفانوس هذا كيجي LED transparent وفيه les personnages ديال MBC. العام اللي فات كنا جبنا لكم واحد الموديل، وهذا موديل جديد يلاه دخلناه لكم هذا العام. زوينين هادو، فنين. ودخل هذا الموديل هذا ديال الشميعات هادو صغارين، غير كنشوفوهم كنعرفوا راه هادو عندهم علاقة برمضان، زوينين. كيشعلوا حتى هما فيهم الحجيرات وكيشعلوا LED، كنديكوريو بهم les buffets، طبيلات ديال رمضان، كيجيو فنين، فيهم ال doré وهنايا transparent، كيبانوا بحال شي شميعات ديال بصح، هما راه غير en plastique. فنين هادو، الثمن ديالهم كيبقاو 13 درهم. غادي نبقى لكم في les lanternes، نصورهم لكم كاملين باش تعرفوا les modèles اللي كاينين. كاين هذا كبير شويه، عقلتوا على هذا الموديل هذا اللي كنت جبت لكم العام اللي فات؟ كنتو كتحماقوا عليه، هذا الموديل مشبك، وكان جا فيه غير quantité قليله وما بقاش عاود رجع. هذا العام هذا رجعته لكم، ولكن حسن من العام اللي فات، جا معاه ال support ديالو. شوفوا كيفاش كيجيب ال support ديالو معلق زوين، حتى هو كيشعل LED. تحطوه حدا التلفازه ولا في شي بوفي ولا في شي دخله ديال الدار ولا في اي بلاصة بغيتو، كيعطي واحد le charme زوين. وهذا style ديالو حتى هو style بلدي، style ديالو بلدي. هذا تيبقى ب 75 درهم lanterne مع ال support ديالو. ودخل حتى هذا الموديل هذا غزال، هذا زوين بزاف. هاد الموديلات هادو راه كنختار لكم، راه كاين بزاف les modèles في السوق، ولكن كنشوف اللي كتكون مثلا la qualité ديالو زوينة في هذا الحديد، كيكون ما مصديش، كيكون brillant بحال هذا، نقي، الموديل ديالو زوين. شوفوا هذا الموديل هذا فيه هذا الزاج العراقي وفيه هنايا واحد design ديال الجامع، الا كيبان لكم هنايا في الشريجمات ديالو واحد design غزال ديال الجامع، وفيه ثلاثة ديال الالوان. فيه هذا اللون هذا argenté، وفيه البرونز، الناس اللي غيبغيو يديروا un thème في البرونز ها هو، وكاين حتى le doré. واللي زوين فيه اكثر هو انه كيتحل، عنده هذا الباب هذا كيتحل، هذا ال doré ديالو، موديل غزال صراحه. الثمن ديال هاد الفوانيس هادو تيبقاو ب 55 درهم. دابا غندوز لكم المعقول، اللي هما هاد الفوانيس اللي تيغنيو، هادو كتحماقوا عليهم. وكاينين ثلاثة ديال الموديلات ديال الفوانيس اللي كيغنيو. كاين هاد الموديل هذا، كاين هذا كنا جبناه داك العام وعاودنا رجعناه هاد العام، وهذا حتى هو موديل جديد غزال. هذا كيجي مشبك، هذا بحال شي veilleuse artisanale. هذا راه واخا بلا رمضان تحطوه في شي coin في شي بلاصة، زوين غزال. هذا في شي صالون بلدي يجي فن، حتى هذا زوين. وهذا حتى هو فيه هذا ال cordon هنايا بحال القنبه هنايا، عطية واحد le charme زوين. فيه هنايا الهلال، هنايا فيه واحد الكريستالات، ولتحت راه كيشعل. هنا فيه يا اما كتشعلو غير الضوء بوحدو، voilà كتخليوه شاعل غير بحال ال veilleuse، ولا كتشعلو حتى الموسيقى حتى هي، voilà. هذا الثمن ديالو 85 درهم. غادي ندوزو دابا لهاد الموديلات هادو. هادو الثمن ديالهم 100 درهم، وهادو تيجيو كبارين شوية على هذا. هانتوما شوفوا الحجم ديالهم، كبارين، وتا هما نفس الحاجه، فيهم ال LED وفيهم الموسيقى. هادو يا اما كتشعلوهم غير الضوء بوحدو، كيبقاو شاعلين بحال veilleuse، ولا كديروا ليهم حتى هما ديك الموسيقى، voilà. وفيهم واحد الصوت زوين نقي صافي، voilà، غزالين فنين. هذا الموديل الثاني حتى هو غير قصير شوية على هذا، ولكن كيجي هكاك تيجي منفوخ مطيبز. ها هو فيه حتى هو نفس الحاجه، فيه ال LED كيشعل وفيه حتى هو الموسيقى. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف. فين لصق؟ ماشي شوفي هادشي فين لصق. ها هو صافي، ها هو زوين فن هذا تا هو. وهاد les trois bougies تا هما شفتهم عجبوني بزاف، زوينين. الثمن ديالهم 65 درهم les trois، ثلاثة ديال les pièces. كيجيو تا هما LED، ما كتحتاجوا لا شمعة لا عافية لا حتى شي حاجه، غير LED. كيجيو très pratiques، زوينين. تحطوهم حتى هما في la déco ديالكم، تدخلوهم في la déco. فيهم هنايا رمضان كريم، من الصغيرة حتى الكبيره، 3 pièces ب 65 درهم. ونبقاو في ال noir. دخلوا هاد الطويجنات هادو فنين غزالين، فيهم هنايا النحاس والمبره هنايا. الحجم ديالهم ماشي كبار بزاف، هادو تقريبا واحد 10 سنتيم. فيهم هنايا ال doré وهنا المبره، مغلفين كاملين. ديروا فيهم التميرات، ديروا فيهم البخور، ديروا فيهم اي حاجة بغيتو تحطوهم، تيجيو حتى في la déco زوينه. هذه غير واحد la touche زدتها لهم انا هنا، عجبوني بهذا le style هذا. يا اما كندير هذا التسبيح هذا كنحطو فوق الطاجين ولا في شي بلاصة بحال هكا، كيجي ديكور ديالو زوين، ولا كنزيد هاد الشوشات هادو حتى هما كيجيو كيعطيو واحد le charme مغربي زوين. هادو الثمن ديالهم 45 درهم la pièce. فيهم هنايا النحاس والمبره، voilà. وهذا التسبيح الثمن ديالو 15 درهم، دخلناه لكم حتى هو. راه كاين اللي بغات تعطي مثلا cadeau لماماها ولا باباها ولا اي واحد عزيز عليها، un geste بسيط à petit prix ولكن عنده واحد la valeur كبيره. و comme تقدروا ديروه بحال déco، دخلوه في la déco. انا كيعجبني نحطو على هذا الشكل هذا فوق شي طاجين ولا فوق شي faux livre ولا اي بلاصة كتحطوه، كيجي المنظر ديالو زوين. فيه ال noir وال doré. بقاو لينا هاد جوج ديال les articles. غادي نبداو بهذه الفراقه اللي كنت جبت لكم العام اللي فات. عاودت دخلت هاد العام لان فيها واحد la qualité زوينة بزاف، ما كتصدي ما كتخسر ما حتى شي حاجه. كتبقى محطوطة هكا، تديروا فيها التميرات هنا، ديروا فيها الكركاع، اللوز. ديالها 100 درهم، العام اللي فات كانت 110، هاد العام لقيتها ناقصه ب 10 دراهم. وضروري انا كنلقى سلعه ناقصه كنقص لكم. بقات هاد العام ب 100 درهم هادي. وغندوز لكم لهاد المبخره هادي. ما كايناش منا اللي ما كتشريش مبخره جديدة فاش كيجي رمضان، ضروري كتبدلي المبخره ديال داك العام بوحده جديده. هاد المبخره هادي غزاله زوينة بزاف، ديال بليكسي غلاس، مصايبه من ال plexi ومن العود. فيها هنايا بلاصة فين كديروا البخور، وهنايا فيها هاد العلاقة هذه مكتوبة فيها رمضان مبارك. وهاد الشوشه هذه style ديالها كله غزال، فيها الهلال. هذه كتجبدوها مثلا من رمضان لرمضان كتستعملوها، كديروها حتى هي مع الزينة ديال رمضان، كتجي زوينه. الثمن ديالها 80 درهم هذه. وكاينين حتى هاد الطويجنات اللي كيجيو في نفس le thème والمخده، الناس اللي غيبغيو يديروا واحد la déco اللي تكون كاملة مكموله في ال noir. ومن بعد الفطور، شكون اللي ما تتعجبوش القهوة كحلة من بعد الفطور؟ واخا الليل، واخا رمضان، واخا السهير وكل شيء، كاين اللي مدمن على القهوه، ضروري كيشربها من بعد الفطور. هاد les tasses هادو هما صغيورين ديال café noir، فنين. هادو راه ماشي بلاستيك، هادو راه بورسولين، فنين. فيهم le thème ديال رمضان، كل كاس وشنو مكتوب فيه. تيبقاو 60 درهم 6 ديال les pièces، فنين هادو، qualité واعره. هادو ماشي يلاه جاو، هادو غير كانوا بقاو عندنا من العام اللي فات quelques pièces، quantité très limitée، واش ثلاثة les paquets ولا اربعه، جبدناهم لكم هنايا. وهادو تا هما راه كاينين، شحال كاينين في هادو؟ اربعه، ثلاثة ديال هاد les mugs هادو تيبقاو ب 25 درهم. انا نسيت على الاثمنه ديال داك العام، بقيتش عاقله. هادو 25، فيهم 3 pièces. وهاد l'article هذا اللي حمقتوني عليه العام اللي فات، هذا راه كان عليه واحد la demande كبيره. ما كيبانش الضوء ديالو شاعل لان دابا النهار، فاش كيكون الظلام كيبان مزيان. هذا كيتعلق، تعلقوه في l'entrée ديال الدار، تعلقوه في الحيط في شي coin الا كنتو قاديتو la déco ديالو. فيه هنايا هذوك العلاقات لتحت. الثمن ديالو كيبقى ب 70 درهم. هذا LED كتخدموه من هنايا، يا اما كيبقى شاعل، تخدموه من هاد البلاصة هادي، يا اما كديروا ليه هكذا كيبقى كي clignoter، ولا كيبقى fixe الضو كيبقى ي clignoter بشويه، ولا كيبقى هكذا fixe. انا كيعجبني فاش كيكون تي clignoter بحال هكا، تيكون تيشعل، تيعطي واحد le charme زوين. كيطفى وكيشعل، وفي الليل راه كيبان احسن من دابا، دابا ما غاديش يبان لكم مزيان. الثمن ديالو 70 درهم. Le chemin de table ديال رمضان كريم حتى هو راه دخلنا لكم، كل عام حتى هو كنجيبوه. مكتوبة فيه هنايا رمضان كريم، هنايا رمضان كريم، كتجي كبيرة وجنيبات فيه هاد الشوشات هادو. simili cuir ديالو زوين، qualité زوينة ديال blanc cassé، في اللون ديالو blanc cassé، كيجي زوين يا اما في les buffets ولا في مثلا عندكم table à manger، كتقدروا تفرشوه هو الاول عاد كدريسيو la table، كيجي زوين. والسربتات اللي كيمشيو معاه حتى هما مكتوبة فيهم رمضان كريم. السربيته راه كتجي. ال taille ديالها بحال les tailles ديال السرابت اللي كنجيبوا لكم ديما، taille ديال 40 على 40. la qualité ديالها زوينه، دغيا كتصبن، ما كيشدش فيها لا وسخ لا حتى شي حاجه. مكتوبة فيها هنايا رمضان كريم. السرابت كيبقاو ب 80 درهم 6 ديال les pièces، هادو كيمشيو paquet de 6، 80 درهم. مكتوبة فيها هنا رمضان كريم. la finition فيهم غزاله صراحة هاد les serviettes. وهذا الموديل هذا شفتو، ما يمكنش ما نجيبوش لكم. هذا موديل غزال ديال les plateaux، هادو راه كبارين ماشي صغار، كيبانوا كاميرا وقيلا تيبانوا صغار، لا كبارين. شوفوا الموديل كيفاش داير، بلاطو ديال البامبو محفر هنايا فيه رمضان كريم، كاينه نجمه وكاين الهلال. شوفوا النجمة حتى هي شحال غزاله زوينه، ديروا فيه التمر، ديروا فيه les fruits secs، ديروا فيه بريوات مع داك المعسلين، اي حاجة بغيتو ديروها فيه. Le style ديال رمضان، مكتوبة فيه هنايا رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. وفيه هاد الفانوس محفرين وفيهم رجيلات في ال doré، qualité ديالهم رائعة بزاف، هادو فنين. الثمن ديالهم 170 درهم جوج، كيمشيو ال paquet فيه ديو. هادو la quantité très limitée، كليه وحده اللي جات فيهم، ما غاديش يعاودوا يرجعوا لان ما بقاوش. كليه وحده اللي لقيت هي اللي جبتها لكم. هاد المخدة هادي اللي بغات تزيدها في الصالونات، هي كتجي المنظر ديالها زوين، فيها رمضان كريم هنا بال doré، هي في ال noir، ال velours ديالها راه كحل بزاف foncé، غير كيبان هنايا في الكاميرا بحال باهت. فيها الشوشات هنايا في ال doré. الثمن ديالها 80 درهم، راه كتجي عامره، ماشي غير la housse بوحدها، كتجي هكذا عامرة bombée، زوينة بزاف. هادي فيها la quantité très limitée، كتبقى ب 80 درهم.